مجتمعنا اليوم هناك الكثير من المسنين، نعم أو لا؟ أنا بتقديري لا، بس ما فيني أعرف إنه هيدا أحصى، يعني هون بدك تقدري إذا نعم أو كلا. إنه تقدري تقولي إنه إيه، بس حسب الأنتوراج اللي عايشة فيه. في كتير old people عندنا؟ إنه إيه في مسنين بلبنان؟ لا. نعم طبعا اكيد بكل مجتمع في طبقه يعني مسنين كبيره. ايه لا الشباب عم بيسافر سو بظن بلبنان في مسنين. معظم الشباب هلا صاروا عم بيفلوا وعم بتزيد نسبة المسنين. مسنين؟ I love oldies. I think old people are nice. حبيبي قلبي يبارك. أصلاً هون كمان إنه كيف بده يكون في too many old people إذا our retirement plans بيعرفوا. اللي زعلني كمان من هذا الموضوع إنه وين عم نحطه. هناك كثير من المسنين يلي ما عم بيكونوا عندهم حدا يساعدهم وما عندهم دولة تساعدهم سوياس. طيب كيف رح يكون في عالم ختيارية؟ منيح في هول القلال يا خيي. يعني إذا مش من وراء العيال تبعهم أو أولادهم أو غير عالم يلي أكيد مش الستيت مش الجوفرمنت كانوا ماتوا كل الختيارية. حرام حرام. نضرب هلا بالبيت ما بقى لي اختيار، ما بقى لي حدا كبير ننتصح منه يعطينا نصيحة، كلنا صاروا لبنان. بحس لبنان اليوث تبعه أكتر لأنه في عنا بيج يعني الجنريشنز تبعنا بيزيدوا بسرعة. يمكن بعد 5 سنين أو 10 سنين أو 15 سنة بيصير في أكثر نسبة مسنين، لأنه هلا عم بفلوا أكثر يعني. لا ما كثير في مسنين، بعتقد هون بلبنان في ولادات كثير أكثر بكثير من الوفيات. يعني أيام زمان كان يعيش الشخص أكثر من هلا، يعني بوجود الأمراض والتلوث هلا وهيدي الأشياء بظن يعني إذا نسبة مئوية لا المسنين أقل هلا. ايه اكيد في اكثر المواطنين عم تكبر يعني وعم بيخلف. لازم نعرف نرجع قديش قيمة هالمسن بالبلد، قديش قيمة إنه ياخذ منه خبرته، خلي أولادي ياخذوا منه خبرته، هذا الشيء اللي بيأثر. هل تشارك هذا الرأي تعد الأجيال السابقة مسؤولة عن صعوبات شباب اليوم؟ يعني نوعا ما بلا مسؤولة، موافق بمحل معين يعني هذا الشيء مزبوط. هن اللي عاملين لك شيء مشاكل هلا. نحن بنورث يلي قبلنا انجزوا او يلي قبلنا ما انجزوا. لا غير موافق. يعني صعوباتنا نحن بتعلق فينا، مش مفروض نحط الحق على الجيل اللي قبلنا. ما في اقول I agree I disagree لأنه كل جنريشن هيك بيلوموا يلي قبلهم، بس إنه نحن عندنا مشاكل، هن كان عندهم مشاكل، واللي بعدنا رح يكون عندهم مشاكل. أنا موافق على هذا السؤال بتقريبا 90%، لأنه نحن عم ندفع ثمن أغلاط غيرنا، يعني اللي سبقونا أغلاطهم عم بتضل عشرات سنين وحتى 100 سنين. الحق عليهم بس الحق بيضلوا عم بيرجع لورا، يعني فقد ايه بدك ترجع 10,000 سنة 12,000 سنة، انه فيك تعد يعني فيك تعد حتى ملايين السنة. نحن بعدنا عم نرجع لورا، عم ندفع ثمن اقتصاديا ووجوديا وهجرة من وراء أغلاط غيرنا، مش من وراء أغلاطي أنا عم هاجر. أنا بحس كل جيله بس إنه مزبوط، يعني إنه أهلنا اهتموا فينا، أهلنا علمونا وات ايفر، بس إنه بحس كمان كل جيل بيتعلم شيء جديد وكمان بيقوم بحاله بوات ايفر از بريزنت حاليا هلا يعني. من الاثنين فينا نحط اوبشن سي اثنين. ما بعرف شو محل بالنص بيناتهم. يعني إذا نحن بدنا نغير فينا نغير. أنا اليوم عم جرب أشتغل بحياتي تيالي جاي من بعدين ما يقولوا هذه الجملة، ما يقولوا إنه كان في أعمل شيء وما عملته. هل تشارك هذا الرأي؟ في فترة بطالة عالية من الأحسن حجز المناصب من أجل الشباب. الشباب من عمري يعني. شباب اليوم طبعا موافق. الشباب بيكونوا يمكن انوفاتيف اكثر او عندهم افكار يمكن بعدهم اكثر، فيمكن تنطلع من هالبطاله بدنا نغير شيء، فلا موافق انه تكون للشباب اكثر. حسب المناسب لازم تنحجز المناصب للشخص اللي بيستاهل هذا المنصب بغض النظر عن اذا كان رجل او مرأة او عمره. ايه اكيد موافقه. ايه يرتاحوا
الكبار اشتغلوا الصغار. كثير ناس كبار تركوا شغلهم من وراء لانه في شباب صغار اخذوا شغلهم، وهذا الشيء يمكن نزع عائلتهم ونزع استقرارهم وهيك. فاكيد مش انه نشيل الجيل القديم ونحط محله جيل جديد، بالعكس انه يخلقوا محلات افاق جديده. ما بشوف في فرق بالبطاله بين شباب وبين مش شباب، يعني حتى الكبار يعني بحاجه انه يشتغلوا، عندهم عيال. مش بس الشباب من الدور الاهم بالمناصب والشغل، طبعا يلزم الشباب هيدي اللي عندها انرجي عالي وطاقات كبيره بالتفجير يلزمها بعض الخبره يلي بنجرب من الموظفين الاكبر سنا اكبر من فئه الشباب. يعني يمكن يكون في حدا اكبر مني يكون بيعرف اكثر مني بمليون مره، بس بذات الوقت يمكن انا اكون اعرف منه كمان اكثر. هم بيكونوا اكسبيرينس اكثر، يمكن نحن فينا نتعلم منهم، مش يعني انه بيطيرون، بس اكيد انه نحن بيقولوا المستقبل. It's very complicated يعني it's hard and it makes things kind of nasty. هلا بوافق وما بوافق على هيدا الرأي. في مناصب بهمك يكون حدا عنده خبرة، لو أكبر بالعمر من الشباب يكون مارق بهيدي التجربة أكثر، أفضل نعطيه فرصته. أنا أكيد غير موافقة على هالقول لسبب وحيد، إنه الشباب هن جديرين إنه يحجزوا عم يكونوا بكفاءتهم. الشخص اللي بيقدر يؤدي هيدا الشغل أفضل هو اللي لازم ياخذ المنصب. وأنا كشاب بطلب إنه يتعامل الشباب اللبناني بحسب الكفاءة، لأنه هن كفؤين وعم يطلعوا لبرات لبنان ويثبتوا كفاءتهم كثير مجالات. اكيد موافق، لانه الشباب هن هلا بيكون بعدهم بعز طاقتهم، يعني هن هلا بيقدروا ينتجوا، يعني عندهم طاقه وحيويه، هن اللي بيقدروا يعطوا انتاج للفترات المستقبليه. ايه اكيد، لانه دائما الشباب عنده طموح اوسع، عنده بيكون الروح الشباب اللي فيه بتعطي بالمنصب اللي بده يستلمه، بتعطي شيء احسن. اكيد انا مع هيدا الراي موافق.